عندكش حتى كرامه، الزح، العباد تعيط تخرج، واحد يقول له باهي يحشم، انا روح انت قالك راك عافن. هو ايه الحكاية بالظبط يا بيه؟ انا اصلي مش فاهم حاجه. راك ما عندك حتى قيمة وقدر، يقارن روحك بالجماهير الاخرى ورؤساء الجمعية اخرى. يا عاد تشوف روحك رئيس جمعية انت؟ ازاي يا جدع؟ الله العظيم مالكش حق، ازاي؟ خنزة قتلتها بالغلب برك يا خويا. بر اخر سيبني يرحم والديك، برحمة والديك بالله. وصلوه اش بيه تحمي فيها الدولة انت؟ الفساد يحمي فيها؟ هو انا هعرف اسم اكتر من الحكومه؟ تو النادي الافريقي اللي يجي يحب يربح 3 points يجي على راس النادي الافريقي. ايوه. الناس كلها بتتكلم عليا انا وانت، ولازم نوضع حد للاشاعات. هو مليارات نتاع الاستشهارات الكل حطها في مكتوبة، ويحب واحد اخر يدخل باش يصفي روحه مع النادي. ده انا غلبان. يخرج يا خوي، خنت تحكي على 9 مليارات هكا. زكريا العبيد شكون اسباب المشاكل نتاعو؟ ما كنت اسباب الكاميرونيون، انت ما يجوش حتى بياع نتاع تبن، فهمتوا؟ جايبه جايبه ما يلعبوا في النادي الافريقي وتقول لي هما جوارات. يخرب عقلك، ده انت مسخرة. صبحوا الناس ماركانتيه غادي في بلادها وتقول لي فساد من عن نحن. يا ودي الناس ملت منك، بجاه ربي تلفت قولوا راهي ملينا منك يا زح. انت ومجدي الخليفي راهو كي نتلفتوا نلقوكم في التلفزة والله نكرهوا حياتنا. لا حول ولا قوة الا بالله.